Salut chers élèves et merci de me rejoindre pour cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous expliquer une leçon qui est source et récepteur de la lumière en arabe منابع ومستقبلات الضوء, et cette leçon est destinée aux élèves de deuxième année collège. Donc, je vous conseille de faire attention au cours de cette vidéo pour bien vous comprendre les notions fondamentales de ce cours. Donc, c'est parti. Donc, on va commencer de parler sur l'importance de la lumière dans notre vie quotidienne. Donc, dans cette partie, je vais vous donner quelques informations concernant la lumière. إذا غنحاول نعطيكم بعض المعلومات اللي كتعلق بالضوء، وخا في الحقيقة ما غيمكنناش نحصروا يعني جميع المعلومات اللي كتعلقنا بالضوء، ولكن أنا هنا غنشير لبعض المعلومات فقط. Donc premièrement, la lumière est omniprésente dans notre vie quotidienne. يعني أن الضوء متوفر في الحياة اليومية ديالنا كيف ما كتلاحظوا على الصورة. دونك الإنسان أصبح يستعمل الضوء ماشي فقط في النهار ولكن حتى في الليل، وبالتالي أصبح الضوء يعني متوفر فين ما مشيتي. Et c'est grâce à elle que la vie est possible sur terre. يعني وبالفضل ديال الضوء الحياة يعني تستمر على سطح الأرض، حيث راه يستحيل يعني باش تكون عندنا حياة على سطح الأرض في غياب الضوء. الضوء مهم لاستمرار الحياة. Deuxièmement, le soleil est la principale source de lumière pour la terre. إذا حنا في الأرض كنستعملوا مجموعة من المنابع ديال الضوء ولا مجموعة من مصادر الضوء، ولكن المصدر الرئيسي اللي كنعتمدوا عليه خاصة يعني في النهار هو الضوء ديال الشمس. Troisièmement, tous les êtres vivants, animaux ou végétaux ont besoin de lumière pour leur croissance. هذه معروفة، يعني جميع الكائنات الحية سواء كانت حيوانية أو لا نباتية كتحتاج للضوء لكي تنمو. يعني باش الكائنات الحية تنمو تطور ضروري خاصها تتعرض لأشعة الشمس. نعطيكم هنا واحد المثال. مثلا الإنسان كيتناول الفيتامين دي أو الكالسيوم، وهذا الفيتامين دي بعد تناوله الجسم ديالنا ما كيستافدش منه إلا إذا تعرضنا للأشعة ديال الشمس. هذا علاش كينصحونا الأطباء بالتعرض للأشعة ديال الشمس على الأقل واحد 30 دقيقة يوميا. إذا خاصنا ضروري نتعرضوا للأشعة ديال الشمس، وكاين بزاف ديال الفوائد في الحقيقة كنجنيوها من الضوء ديال الشمس لا يتسع المجال الآن لذكرها. Et finalement, on peut produire l'électricité à partir de la lumière grâce aux cellules photoélectriques. وانتم كتعرفوا كذلك أن في هذه العقود الأخيرة الإنسان استطاع صنع لي بانو سولير، ولو رول ديال لي بانو سولير هو لا ترانسفورماسيون ديال لينيرجي ليمينوز، يعني الطاقة الضوئية كيحولها لنا إلى طاقة كهربائية. وبالتالي يعني بالفضل ديال هاد لي بانو سولير يمكن نتوفروا على التيار الكهربائي حتى في المناطق النائية. إذن هذه بعض المعلومات المتعلقة بالضوء أعزائي التلاميذ. Dans la deuxième partie, on va parler sur les sources de lumière. إذا غنحاولوا نعرفوا شنو كنقصدوا بلي sources de lumière أو المنابع ديال الضوء. إذا هنا في الصورة كتلاحظوا معايا هنا عندنا لو سولاي، ولو سولاي c'est une étoile qui produit la lumière، يعني كتنتج لنا الضوء. وبالتالي هاد لو سولاي دون سو كالا يمكننا نسميوها une source de lumière، يعني منبع ديال الضوء كتعطينا الضوء. Donc, comme une petite définition des sources de lumière, on peut dire que les sources de lumière, ce sont ou bien tout corps ou objet qui émet
ou renvoie la lumière est une source de lumière. دونك أي جسم أو لا شيء كيعطينا أو لا كيعكس لنا الضوء كيتسمى لنا source de lumière. Et on distingue deux types de sources de lumière. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا في الصورتين، هنا عندي الشمس وهنا عندي القمر، وهما بجوج بهم كيعطيونا الضوء. غير الشمس يعني كتنتج الضوء من تلقاء نفسها، بينما القمر لا. القمر شنو كيدير؟ كيستمد الضوء ديال الشمس وكيعكسو او لا يقوم بتشتيته فقط، وبالتالي هو ما كينتج لناش الضوء من تلقاء نفسه. وبالتالي عندنا جوج الاصناف، هذا كيمثل لي صنف وهذا كيمثل لي صنف. دونك نبداو بالاول اللي كيتسماونا لي سورس بريمير دو لوميير او لا المنابع الاوليه للضوء. المنابع الاوليه للضوء شنو كنقصدوا بها؟ كنقصدوا بها هي كل الاجسام اللي كتنتج لنا الضوء من تلقاء نفسها بحال الشمس. Donc les sources primaires de lumière ce sont des objets qui produisent elles-mêmes la lumière. إذا هي كتنتج لنا الضوء من تلقاء نفسها. Par contre, le deuxième type اللي هو les sources secondaires de lumière بحال لا لون. هاد لا لون هذا واش كينتج لنا الضوء من تلقاء نفسه؟ لا، قلنا كيستمد لنا الضوء ديال الشمس وكيعكسو. Donc les sources secondaires de lumière ce sont des objets qui ne produisent pas la lumière، ما كتنتج لناش الضوء، mais elles renvoient la lumière reçue. هي شنو كدير؟ كتعكس او لا كتشتت او لا كتعاود يعني كتعاود تعكس داك الضوء اللي استمدته من les sources primaires de lumière. Donc on dit que ces objets diffusent la lumière، كتشتت لنا الضوء فقط. بالنسبة للأمثلة ديال المنابع الضوئية الأولية والمنابع الضوئية الثانوية كثيرة في الحياة اليومية ديالنا، لا يتسع المجال لذكرها جميعا. مثلا حنا خسرين هنا في source primaire de lumière le soleil et la lampe mais lorsqu'elle brille، يعني فاش كتكون متوهجة. إلا كانت لا لامب ne brille pas يعني ما شعلاش، فهاد لوكا هادي راه كتسمى لنا une source secondaire de lumière وماشي une source primaire. و parmi les sources secondaires de lumière خدينا هنا لا لون وخدينا هاد لي لامب هنايا لي لامب qui ne brillent pas. par contre هاد لا لامب هادي راه c'est une source primaire de lumière لأن كتنتج لنا الضوء. واضح؟ On va voir par la suite les récepteurs de lumière باللغة العربية مستقبلات الضوء. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا هنا في الصورة، هاد الفتاة هذه كتحاول تشوف الشمس. اذا الا حاولنا نشوفوا في الشمس مباشرة راه ما كنستطيعوش، يعني العين ديالنا كتأثر بالأشعة ديال الضوء. هذا علاش هي هنا دارت اليد ديالها باش تحاول يعني تنقص من تلك الأشعة، وبالتالي العين في هذه الحالة كتأثر قلنا بالأشعة ديال الشمس، وبالتالي العين كتسمى لنا ريسيبتور دو لوميير. وبالتالي كتعريف يمكننا نقولوا أن لو ريسيبتور دو لوميير هو شاك كور سنسيبل بلا لوميير، يعني كيتأثر بالضوء. Donc on appelle récepteur de lumière tout objet sensible à la lumière. أي حاجة كتأثر فاش كنعرضوها للضوء كتسمى لنا récepteur de lumière. Par exemple l'œil ou bien le chlorure d'argent. وهاد le chlorure d'argent هو واحد البريسيبيتي كيكون اللون ديالو أبيض، وإلا عرضناه للضوء كيتغير اللون ديالو الى اسود، دونك هو اثر عليه الضوء، بالتالي هذا سي ان ريسيبتور دو لوميير. وكاين لا سيلول فوتو الكتريك اولا الخليه الكهروضوئيه غنشوفوها باغ لا سويت. وكاين دوط ريسيبتور دو لوميير، مي في هذا لوكور هذا احنا غنقتصروا على لوي وعلى لا سيلول فوتو الكتريك. دونك اون فا كومونسي باغ لوي. دونك لاحظوا معايا هنا في الصوره، هنا عندي واحد لوبجي ولا منبع ضوئي، يعني شي جسم كيعطينا الضوء، يقدر يكون يعني سورس بريمير او بيان سورس سكوندير، ما عندناش مشكل، انا بجوجهم في نهايه المطاف كيعطيونا الضوء. دونك هاد الضوء هذا فاش كيتسلط على العين كيدخل في الاول مع البؤبؤ لا بيبي باللغه الفرنسيه،
من بعد كيمشي لنا للشبكيه لا ريتين، هذه كتسمى لنا الشبكيه. من بعد هاد الشبكيه هذه كتعطينا واحد الميساج، واحد لانفورماسيون، وهاد لانفورماسيون خاصها تمشي لو سيرفو، لان لو سيرفو هو اللي كيدير لانتربريتاسيون ديال ليماج اللي كنحصلوا عليها هنايا في لا ريتين. هاد لو ميساج هذا كيمشي لنا باغ لو نيرف اوبتيك، باغ لو نيرف اوبتيك يعني العصب البصري. دونك l'œil est un récepteur physiologique de lumière، دونك هي واحد المستقبل فيزيولوجي للضوء او لا مستقبل طبيعي. هاد لا لوميير كي بينيتر باغ لا بوبي، يعني كتدخل عبر البؤبؤ، لا بوبي هو البؤبؤ. il va impressionner la rétine، من بعد كطيح لنا هنا اولا كتوصلنا لهاد لا ريتين. هاد لا ريتين اللي هي الشبكيه باللغه العربيه كي ترانسمي لانفورماسيون، دونك هادي كتعطينا واحد لانفورماسيون كترسلها غوسي او سيرفو، كترسلها للمخ باغ لو نيرف اوبتيك يعني بواسطه العصب البصري. enfin le cerveau interprète cette information et reconstitue une image. من بعد لو سيرفو كيدير لنا لانتربريتاسيون ديال هاد المعلومات هادي، ولا كيعالج لنا هاد المعلومات وكيشكل لنا ليماج اللي شفنا، يعني هو اللي كيخلينا في نهايه المطاف نشوفوا الصوره غير مقلوبه، اما هي في الحقيقه هنا راه كنحصلوا عليها صوره مقلوبه. دونك pour voir un objet il faut que deux conditions soient réunies، خاصهم يتحققوا لنا جوج ديال الشروط. اول شرط خاص هذا الجسم هذا يكون إكليري، يكون يعني اما منبع ضوئي اولي ولا ثانوي، يكون كيعطينا الضوء. دونك l'objet doit être éclairé par une source de lumière، يعني خاصو يكون مضاء او لا مضيء. Ou la deuxième condition, la lumière diffusée par cet objet doit arriver jusqu'à les yeux de l'observateur. وخاص هاد لا lumière اللي عطاها لنا هاد لو كور توصل للعين ديال لوبسيرفاتور. واضح؟ لان الا ما وصلتناش للعين راه ما غنستطيعوش نشوفوا. هذا علاش ما كنشوفوش الاجسام اللي كتكون بعيده علينا. ضروري باش نشوفوا خاصنا الضوء المسلط من داك الشيء يوصل للعين ديالنا. واضح؟ On passe maintenant à la cellule photoélectrique. غنحاولوا نتعرفوا على هاد لا cellule photoélectrique. Donc on va commencer par une expérience. Donc à l'aide d'une pile photoélectrique، واحد العمود كهروضوئي، une lampe مصباح، un interrupteur قاطع التيار et des fils de connexion وأسلاك الربط. on réalise le circuit électrique suivant. غنقادو هاد الدارة الكهربائية. هذا هو لا بيل فوتو إلكتريك اللي هو عبارة عن سيلول فوتو إلكتريك، وهذا هو الرمز الاصطلاحي وبين لو سامبول كونفونسيونيل ديال لا لامب. هذا لو سامبول كونفونسيونيل دو لانتريبتور، وهادو سو سون دي فيل دو كونيكسيون. واضح؟ غير هنا في هاد الحالة هاد لا سيلول فوتو إلكتريك راه ما عرضناهاش للضوء، هنا راه ما كاين لا ضوء لا حتى شي حاجة. من بعد شنو غنديرو؟ غنسلطو الضوء لا لوميير على هاد لا سيلول فوتو إلكتريك. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا كو لا لامب بري، كنلاحظوا التوهج ديال المصباح. وبالتالي شكون هو السبب في توهج هذا المصباح؟ يعني ان هاد لا سيلول فوتو إلكتريك او بيان لا بيل فوتو إلكتريك بعد تعرضها للضوء راه استطاعت تحول لنا هاد الطاقة الضوئية الى طاقة كهربائية، نتجت لنا التيار الكهربائي، والتيار هو اللازم لتشغيل هذا المصباح. Donc comme observation, lorsque la pile photoélectrique est éclairée، يعني فاش سلطنا عليها الضوء، elle produit un courant électrique، كتنتج لنا واحد التيار كهربائي qui permet d'allumer la lampe، هو اللي ممكن من التوهج ديال المصباح. Donc comme une déduction او الاستنتاج، دونك هاد لا سيلول فوتو إلكتريك راه سي ان ريسيبتور دو لوميير، لان فاش تعرضت للضوء تاثرت بالضوء، استطاعت تحول لنا هاد الطاقه الضوئيه الى طاقه كهربائيه. دونك لا بيل فوتو إلكتريك est un récepteur lumineux
qui sert à transformer une énergie lumineuse en une énergie électrique. يعني هذا العمود الكهروضوئي كيحول لي طاقة ضوئية إلى طاقة كهربائية. Donc on a terminé cette leçon. Donc اللي تعقلوا عليه نتوما بزاف خصكم تميزوا ما بين لي سورس دو ليميير وما بين لي ريسيبتور دو ليميير. لي سورس كتنتج لنا هي منابع كتنتج الضوء كتعطينا الضوء. باغ كونطخ لي ريسيبتور كتستقبل كتسمى لنا مستقبلات كتستقبل داك الضوء الذي تنتجه المنابع. دونك نتمنى اعزائي التلاميذ ان هذا الدرس يكون واضح. اي في لا فان ميرسي بور فوتر attention et à très très bientôt, Inch'Allah.